नसीब वालों में मेरा भी नाम हो जाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان ولن نجمع عظامه. هذه سورة القيامة كلها مكية، نزلت بعد سورة القارعة. وقال ابن حزم: جميع آياتها محكم ولم ينسخ منها إلا آية واحدة لا تحرك به لسانه. إن هذه الآية نسخت بقوله تعالى: سنقرئك فلا تنسى. فهذه الآية منسوخة الحكم لا منسوخة اللفظ، منسوخة المعنى. لا أقسم بيوم القيامة فيه لا زائدة، زيدت لتوكيد الكلمة. لا أقسم ودأب العرب إنهم يزيدون كلمة لا لتحسين الكلام وتزيين الكلام وتوكيد الكلام وتوطيدها، فهي من داب العرب. قال: لا أقسم بيوم القيامة أي أقسم بيوم القيامة. وأقسم بالله إنه حلف، سواء كان حلف بالله أم بغير الله، حلف بالخالق أم بالمخلوقات. فلا أقسم معناه أي أقسم بيوم القيامة. والمناسبة بين سورة القيامة وبين سورة المدثر، كما قال ابن حجان: إن الله تعالى ذكر في سورة المدثر: كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنها تذكرة، فذكر فيه كلمة الآخرة وهي تتعلق بالبعث. لما أنكر الكافرون ليوم البعث فأتى بعد ذلك بيوم القيامة لإقامة الحجة عليه، فقال: فبدأ بأقسم بيوم القيامة، وأقام الحجة على المنكرين والمخالفين ليوم البعث. فقال في سورة المدثر: كلا إنها تذكرة، إنه تذكرة فمن شاء ذكره. لا أقسم بيوم القيامة. وما هو يوم القيامة؟ هو يوم الشديد، يوم تذهل فيه كل مرضعة عما أرضعت. والقيامة أصله القوامة، فتغيرت الواو ياء، أبدلت الواو ياء لأنها وقعت إثر كسرة قبل الألف فصارت القيامة. وأصله القوامة من قام يقوم قواما، فأصله القوام، أبدلت الواو بالياء لأنها وقعت إثر كسرة أي بعد كسرة قبل الألف، فقال فأصبحت القيامة. والمراد بيوم القيامة يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد، وإذا الشمس كبرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت. فهذا يوم القيامة، يوم الشديد، يوم الفزع الأكبر. ولا أقسم بالنفس اللوامة أي أقسم وأحلف بالنفس اللوامة. إن النفس اللوامة التي يلوم نفسها، فإن النفس تلوم نفسه، إن النفس تلوم نفسها لأني اقترفت بعض الكبائر وبعض الذنوب
فهذا يوم تلوم فيه نفسه نفسه. ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان. فالنفس على أنواع: النفس اللوامة، والنفس المطمئنة، والنفس الملهمة، والنفس القناص. فالنفس والنفس الأمارة، فإذا كانت النفس على درجة الأمارة فهي تؤمر الناس، وإنه تحمله على ارتكاب الكبائر والذنوب وعلى اقتراف الذنب. إن الإنسان إذا كان يبقى على نفس الأمارة ولم تصل نفسه إلى درجة اللوامة فإنه تؤمر وتحمله وتحرضه على اقتراف الذنب، وهو في درجة الأمارة. ثم إذا ارتقت هذا النفس إلى درجة اللوامة، فعندما اقترف الإنسان الكبائر والذنوب فهي كل إنسان، بنان كل رجل يختلف من بنان إنسان آخر. وهذا يدل على قدرة الله تعالى القادر البالغ. إن الله قادر ولا يبلغ رجل إلى قدرته. فهو يقول على أن نصبي بنانه فعلى يتعلق بقادرين. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. الإنسان هو ماخوذ، يقال ماخوذ من النسيان، فالإنسان ينسى، أي ينسى بعد مرحلة. ففيما ركب يوجد فيه النسيان، والإنسان هو ماخوذ من الإنس أو من النسيان فيه التقليد. فالإنسان فيما يركب به يوجد معنى النسيان. وكان آدم عليه الصلاة والسلام نسي أول مرة. بل يريد الإنسان ليفجر، أي ليقترف الكبائر، ليقترف الذنب القبيح، ليفجر أي ليزنى أمام عند الله تعالى وهو يراه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. أيان هذا مركب من أي وآن. أي وآن مركب من أي وآن. يسأل أيان أي متى يأتي يوم القيامة، متى يكون يوم القيامة. يسأل أيان يوم القيامة. والضمير يرجع إلى عدي بن ربيعة، إنه كان من الكافرين، فإنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرني متى يأتي يوم القيامة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي يوم القيامة، ووصف بعض أحوال يوم القيامة. فلما بين له وأوضحه يوم القيامة فقال لم أصدق ولم أؤمن به ولو كان يأتي يوم القيامة. آمن يؤمن لم أؤمن بك، لا أصدقك ولا أؤمن بك. فقال فيسأل أيام سأل يسأل سؤالا، وربما تحذف الحمزة يقال سل. يسأل أيان متى يأتي يوم القيامة. فأجاب الله تعالى قائلا فإذا برق البصر، أي يأتي يوم القيامة
ثم يبين شدة يومه وفزعه وحوله بقوله فإذا برق البصر، يأتي يوم القيامة إذا برق البصر، إذا انقلب بصره، إذا غاب سواد عين الإنسان من الفزع والشدة. وخسف القمر أي ذهب نور القمر، وضاء أي ذهب وضاء نور القمر، وجمع الشمس والقمر. فما معنى البرق؟ البرق هذه كلمة تدل على كيفية النظر وهيئة النظر. وللنظر وللرؤية في كلمات العرب كلمات عديدة، وكل كلمة يختلف من كلمة أخرى. نعم، قال علماء اللغة إذا رأى الإنسان بمجامع عينيه فيقول رمقته نظرته إليه بجمع عيني. إذا نظر مجامع عينيه وهو يرى فيقال رمقته. وإذا رأى شيئا من طرف عينه يقال لحظته. إذا رآه من طرف العين فيقال لحظته كلحظ. وإذا يقال وإذا نظر إلى شيء بعجلة بطرفة بعجلة يقال لحظته لمحته كلمح البصر. उचकती हुई नजर से देखा. فهذه كلمات تدل على اختلاف هيئة النظر. ولما رأى بشدة العين وبحدة العين يقال حدج إليه، حدج بأطراف العين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث الناس متى يحدجون بأبصارهم، أي متى يرون إليك بأبصارهم فحدث الناس. وإذا رأى حتى جعل لا يطرف عينيه بشدة وفزع يقال شخص البصر. فلهذا كلمات عديدة يقتضي التطويل في هذا المقام. وخسف القمر أي ذهب نور القمر، وجمع الشمس والقمر يوم القيامة. ولم تروا فرقا بين الشمس والقمر، جمع الشمس والقمر وغيرتا من مكانهما فيأتي يوم القيامة. فجمع في هذا المكان بريق البصر والقمر، الشمس والقمر، فهي من صناعة البلاغة، وهي صنعة مراعاة النظير. لأن الشمس والقمر والخسوف أيضا، الخسوف هي فعل الشمس والقمر من الأجرام الفلكية، فجمع من الأجرام الفلكية الشمس والقمر في مكان واحد، فجاءت صناعة مراعاة النظير. والخسف أيضا يتعلق بالقمر وبالشمس. فالخسف هو ذهاب النور ببعض ذهاب نور القمر والخسوف، وذهاب جميع النور وهو خسوف الشمس. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ يقول الإنسان يومئذ يوم وقعت الواقعة أين المفر؟ المفر هي مصدر ميمي. أين الفرار؟ أين الذهاب؟ أين نفر يوم القيامة؟ أو هو
مكان اسم للظرف. أين مكان الفرار؟ أي المفر مصدر ميمي أم مكان الفرار؟ أين المفر؟ أين الملجأ والمحتد؟ كلا لا وزر. كلا ردع للكلام، كلا هرجزني. لا وزر أي لا محتد ولا ما يلجأ إليه من المكان. يومئذ لا تجدون ملجأ أو محتددا أو مأوى لما تلجؤون إليه. إلى ربك يومئذ المستقر، بل يومئذ المستقر والاستقرار إلى ربك. فيستقر الإنسان، كل إنسان يومئذ أمام ربه. المستقر الوزر المحتدد الملجأ والمأوى، أي ما يلجأ إليه الإنسان وما يأوى إليه الإنسان فهو الوزر. فناظر لا يجد الإنسان يوم القيامة ملجأ ومفرا ومكان الاستقرار إلا إلى جوار ربه. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وما أخر. ينبأ الإنسان يطلع ويتوضح عليهم يومئذ بما قدم من الأعمال الصالحة ومن الطاعات البالغة، وما أخر أي وما أخر من الأشرار والفتن ومن الكبائر والذنوب، بما قدم وأخر. فهي كلمة بليغة، كلمة فصيحة، فجمع في هذه الكلمة الواحدة وفي مكان واحد بما قدم من الإنسان من الخيرات والطاعات وما أخر من الشرور والكبائر والذنوب. فقدم وأخر، جمع في مكان واحد، قدم وأخر، وفيه الطباق الإيجابي. ينبأ الإنسان يومئذ أصله يومئذ، فهي ظرف للمكان. ينبأ الإنسان ومعنى الإخبار، أي يخبر الإنسان، كل إنسان، واللام فيه للاستغراق، وهو يومئذ يقرأ صحيفته، أي صحيفة منشورة، وهذه الصحيفة تعطى بيمينه أو بشماله. بل الإنسان على نفسه بصيرة، بل الإنسان يومئذ على نفسه بصيرة، أي متفكرة ومتأملة. فالإنسان هو اسم للجمع، اسم الجنس في معنى الجمع، بل الإنسان لذا أخبرها بالبصيرة، فجاءت كلمة التانيث. بل الإنسان على نفسه وعلى أحواله وعلى أفعاله بصيرة وخبيرة لا خفاف يومئذ. ثم قال ولو ألقى معاذيره، أي ولو ألقى جميع المعذرة لديه، ولو ألقى معاذيره. المعاذير جمع المعذرة، المعذرة العذر، ويقال الجمع المعذار، والمعذار جمعه معاذير. ولو ألقى أي ولو قدم أمام ربه جميع معذرته ولو معاذيره لا يقبل يومئذ. ثم رد الكلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تحرك به لسانك، فهذا التفات من الغيبة إلى الخطاب. قال لا يا أيها النبي لا تحرك به لسانك، كما جاء في الحديث لما نزل القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم، لما نزل الوحي بواسطة الملائكة
فلما قرأ الملائكة هذا القرآن عليه فإنه ردد الكلمات من تلقائه، ردده. فقال: ترديد الكلام هي إعادة الكلام. قال: لا تحرك به لسانك يا أيها النبي صلى الله عليه وسلم، لا تحرك به لسانك لتعجل به، أي لتحفظ ولتقرأ هذا الكلام ولتحفظ في قلبه وصدره بالعجلة والعجلة وزد التأخير. لا تحرك به لسانك لتعجل به، أي لتعجل هذا الكلام ولتحفظه. إن علينا جمعه وقرآنه. نحن نتعهد، أي نحن عهدنا بجمع القرآن، وهذه الذمة ترجع إلينا أن نحفظ وأن نثبت هذا الكلام في صدري. إن علينا جمعه وقرآنه. ومعنى القرآن قراءته. القرآن سمي القرآن قراءنا لأنه يقرأ مرة بعد مرة، يقرأ شأنا بعد شأن، يقرأ حالا بعد حال، أي يقرأ في جميع المكان وفي جميع الزمان والأحوال. فالقرآن وكتاب يقرأ من كل كتاب، أكثر من كل كتاب، لذا سمي قرآنا. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، فاتبع قراءتي. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. فالقرآن في معنى القراءة، فيه فإذا قرأنا ففي القراءة وفي القرآن. قرآن فإذا قرأناه وفي قرآن. وجناس، والجناس التام، قرأناه وقرآنه. الجناس والجناس هي المشاكلة والمشابهة في اللفظ والترتيب والحرف والهيئات باختلاف المعنى. فهناك القراءة فعل، وهناك القراءة اسم، القرآن. ثم إن علينا بيانه، أي في ذمة بيان معنى القرآن ووضاحته وتبيينه. كلا بل لا تحبون العاجلة، بل تحبون العاجلة، والمراد بالعاجلة الدنيا لأنها العاجلة، وتذرون الآخرة، تتركون وتدعون الآخرة. فيه كناية، العاجلة فيها الكناية للدنيا، فالدنيا هي العاجلة بالنسبة إلى الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة. الناظرة هو مأخوذ ومشتق من النظرة. النظرة هو قرابة الشيء. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ففي الناظرة وناظرة جناس غير التام، الجناس الناقص. ووجوه يومئذ باسرة، وتكون وجوه يومئذ باسرة، أي باسرة عبوس شديد، عبوس الشديدة. العبس البسر، بسر يبسر بسرا، معناه عبث، أي إنه قطب عينيه، وإنه جمع بين عينيه. وجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة، وهي تزعم وتظن أن يفعل بها فاقرة. الفاقرة هي عظام الفقر. الفاقرة معناه الزهر. الزهر ما يكون بالخلف والزهر. وسمي الفاقرة
युकाल फ़िक़ारु ज़हर, रीढ़ की हड्डी फ़क़ार, तज़ुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा, कल्ला इज़ा बलगत अत-तराक़ी, अत-तराक़ी जम्अ तुरक़ूबा वहिय मा फ़ी अज़्म अस-सद्र, वक़ील मन राक़ वज़न्न अन्नहु अल-फ़िराक़। इसका लफ्ज़ी माना आप समझ लें, तज़ुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा, उस दिन वो चेहरे ये समझेंगे कि उनकी पीठ, उनके साथ वो किया जाएगा कि जिससे उनकी पीठ तोड़ दी जाए। तुक्सरु बिहा फ़ाक़िरा, कल्ला इज़ा बलगत अत-तराक़ी, हरगिज़ नहीं, जब इज़ा बलगत अत-तराक़ी, इज़ा बलगत ar-रूह अत-तराक़ी, जब जान गलों को पहुंच जाएगी। और कहा जाएगा मन राक़, है कोई झाड़ फूक करने वाला, मन राक़ी मिन रक़ा यरक़ी रुक़यतन वज़न्न अन्नहु अल-फ़िराक़, और वो ये समझ लेगा कि अब वो बस जुदा होने वाला है। वल्तफ़्फ़त अस-साक़ बिस-साक़, अल-इल्तिफ़ात इज्तमअत अस-साक़ बिस-साक़, और पिंडली पिंडली से मिल जाएगी। इला रब्बिका यौमइज़िल मसाक़, उस दिन तेरे रब की हुजूर हाँकना होगा। इल्तफ़त अस-साक़ बिस-साक़, फ़ीहि किनायतुन अन अश-शिद्दति वल-फ़ज़अ वल-हौल, फ़इज़ा यअतीहि अल-मौत फ़यज्तमिअ साक़ुहु बिसाक़िन आख़र। कद इंतहा।